علاش غير كي قرب Saint-Valentin تتوحشيني، تولي تبعتي لي les messages تعيطيلي وانتي même pas كنتي تبيبيلي. توحشتي صوتي؟ والله ما صوتي، ما صوتيش، ما نقدرش نصوتي. فتيحة روحي تموتي، وجهك داير كي البوطي وتقولي لي هاك شوف la beauté. ما صوتيش، انا كي نغسل المواعن ما تشوفونيش، شقا تاع الدار كاع على ظهري، والله ما بقى بزاف ونديكلاري. ما نصوتيش، شعري حرش والكيراتين ما تنجحليش. Bon هذا c'est un clash بصح نبان نتفاهمو من بعد. ما نصوتيش، 3G كي الناس ما عنديش، connexion تاع الجار ما تدومليش. ما نصوتيش، الباك في رمضان ما يساعدنيش، ايه ما يساعدنيش، même la concentration ما تجينيش، وما نقدرش ندي الماكلة في sachet نكتب فيها دروس باش ندريشي. ما نصوتيش، الجيران قاع تزوجوا وانا ما خطبونيش. ما نصوتيش، عمري 23 ويقولوا لي بايره علاش ما تزوجيش. قرايه ليل ونهار، بصح اني عارفه بلي راح نقعد في الدار. ما نصوتيش، داروا المحاجب وما خلاوليش. ما نصوتيش، جيت الكسيره وطاس البن ما عطيتونيش. ما نصوتيش، نجيب الباك بصح واش ندير بيه ما على باليش، à part نطلع la fac وندراغي وراح ندير كلش على جال هادي. ما نصوتيش، فتيحة نروح للبحر. ما نصوتيش، هاد la vidéo plaisir ان شاء الله تكون عجبتكم، ومن هم الباك نسيتكم واتكلوا عليا كل سمانه نزهيكم. ما نصوتيش، شمسو رانا كاع معاك، ادعينا برك نجيبو كاع الباك. وانت انتي الى عجبتك la vidéo هادي.